إذا 800 دجاجة 800 بيضة ب8 أيام. والله بصراحة زبالة. أعطاني إياه بشرني. 200 دولار يمكن تكون من نصيب واحد فيكم. بدنا نشوف اليوم نحن رح ننزل بين العالم، معي 4 ظروف، 3 ظروف فيهم مبلغ معين والظرف فيهم 200 دولار. خليكم معنا لآخر حلقة. يعطيك العافية. الله يعافيك. كيفك بالحزازية؟ ماشي الحال. يعني مو على الأول؟ على الثاني فيك تقول. ايه. معلم اليوم معي أنا 4 ظروف، الثلاثة فيهم مبلغ واحد وظرف فيهم 200 دولار. تمام. يعني أنت وحظك، هو راح يكون في سحب، راح لك اختار ظرف، طلع معك 200 دولار إن شاء الله ألف مبروك، طلع لك بقى مبلغ عادي هذا حظك. قبلها؟ تمام. قبله. وفي شرط دخل. تمام. أنت معجب بصفحتنا؟ والله لا، ما بعرفها الصراحة. هلا بدك تكون معجب بصفحتي وصفحة المنصة تبعنا على الفيس. لا بنعجب فيها. معلش. والله الزلمة معلم أنا حبيته. على الفيس. فيسبوك شو هي؟ شو منصة لأنه هيك. بس اكتب لأنه هيك. متابعة. أما المتابعة هي تابعت الصفحة. هاي صفحة الفيس. بدك تتابعني على تابعني كمان على الانستا. جاهز؟ جاهز. معلم في 800 دجاجة. 800 دجاجة. بعض 800 بيضة خلال 8 أيام. طيب ال 400 دجاجة كم بيضة بتبيض خلال 4 أيام؟ ال 400 دجاجة كم بيضة بتبيض خلال 4 أيام؟ هلا ال 800 دجاجة خلال 8 أيام بعض 800. بعض 800 معناتها ال 400 كم بيضة بيبيضوا بأربع أيام؟ نص ال 400 المفروض 200. غلط. فكر رح أعطيك طيب. محاولة ثانية. دقيقة. هلا ال 800 دجاجة باضوا 800 بيضة خلال 8 أيام. ممتاز. يعني كل يوم ببيضوا كل وحدة بيضة. ممتاز. لا بال 8 أيام، بال 8 أيام كل 8 أيام ببيضوا بيضة، بتبيض كل وحدة بيضة. تمام. ايه. خلال 4 أيام. خلال 4 أيام بتبيض نص بيضة. يعني غلط. كل يومين بيضة. غلط. آخر محاولة. لحد من العشرة. 10. 400. غلط. يعطيك العافية. والله طلع 200 غلط كمان. والله غلط. والله غلط. يعطيك العافية أول شيء. الله يعافيك. لا ولا يهمك، بس تبع المرة الماضية شو وضعها؟ هلا المرة الماضية تابعنا على الصفحة بقول لك شو هو الجواب. خلص براسي. شكرا. الله يوفقك. يعطيك العافية. يعني 800 بيضة. 800 بيضة كرمش. دقيقة. 800 دجاجة باضوا 800 بيضة خلال 8 أيام. حلو. و400 دجاجة باضوا 400 بيضة خلال 4 أيام. كم بيضة بيبيضوا خلال 4؟ 400. لا. ليش طيب؟ غلط. إذا أنت عم تقلي ب 8 أيام باضوا 800، نصهم يعني 400. أول شيء قلت لك 200 قلت لي غلط. يعني أنا شو حسبت إنه أيام أقل، نص الأيام. هلا زدت 200 يعني صاروا 400. والله غلط. فكر فيها، هي آخر مساعدة. أخي راحت لك إياها، خليك معي. 800 دجاجة باضوا 800 بيضة خلال 8 أيام. طيب ال 400 دجاجة كم بيضة باضوا خلال 4 أيام؟ 800. غلط. والله غلط. طيب شو يعني؟ يعطيك العافية. الله يعافيك. أول شيء عندك مشكلة بعرض الحلقة؟ لا ولا يهمك. ال 400 كم بيضة بيبيضوا خلال 4 أيام؟ 4 بيضات. غلط. الثانيات 400 دجاجة. 800 دجاجة. الأول عرفناه، والثانيات قد إيه؟ 400، كم بيضة بيبيضوا خلال 4 أيام؟ 400، إذا مثل الأولانية. يا والله جوابك كثير سهل. 800 دجاجة، ما باضوا 800 بيضة ب 8 أيام. تمام. الثانيات 400 دجاجة باضوا 400 بيضة. لا، كم بيضة باضوا خلال 4 أيام؟ خلال 4 أيام 300. كمان؟ يعني رح ساعدك بشغلة. تحت ال 100، تحت ال 50. قديش يا زلمة؟ 4. فكر. طيب تحت العشرة ولا فوق العشرة؟ تحت العشرة. 8. غلط. كمان؟ 4. طيب غلط. ليك وحدة. غلط. يعطيك العافية. ما في، ما بتقلي عجلة. ما فيني لك على الهواء. عندك مشكلة بعرض الحلقة؟ لا يا زلمة. الله يسعدك. 400 بيضة. غلط. غلط. رح أعطيك كمان. ايه. مرتين. تمام. معك محاولتين. تمام. أعطينا هات غلط. 400 غيره. 20 بيضة. غلط. ليك رح سهل لك اياها. ايه. والله ما ساويتها مع حدا. أخي تحت العشرة. تحت العشرة. فكر منيح قبل ما تعطينا، هي آخر محاولة. غششوا، عم لي غشش. 4 بيضات. غلط غلط، حظ أوفر. عندك مشكلة بعرض الحلقة؟ لا. كتر خيرك، يعطيك العافية. 400 خلال 4 أيام. تمام. 4 8 16 1600. غلط. 800 دجاجة باضت 800 بيضة ب8 أيام. الأرض ب8 أيام. طيب ال 400 كم بيضة ب4 أيام؟ 800 ب8 أيام. يعني كل يوم 100. يعني كل يوم 50 لل 400. 50. كل يوم 50، 200. غلط. طيب جاوبني يا ربحة. جاوبوا؟ هلا. 800 دجاجة. حلو. باضوا 800 بيضة. ب8 أيام. حلو. طيب ال 400 كم بيضة؟ ب8 أيام؟ ب4 أيام. 400 دجاجة. 400. كم بيضة باضوا؟ 400، كم بيضة باضوا خلال 4 أيام؟ إذا ال 800 هي آخر محاولة. إيه 800 دجاجة باضوا 800 بيضة ب8 أيام. حلو. 400 دجاجة. 400. قد إيه؟ 8. غلط. بلي 800 بيضة 8 أيام كل يوم بيضة. ليش غلط؟ الدجاجة بتبيض الصبح ومساء، كل واحدة كل يوم تنتين تنتين. كمان غلط. لا يا معلم. 16 16 32. غلط. ما في. لا في، فكر فيها، هي هون في لغز. 800 دجاجة ب8 أيام كل يوم بيضة. 800 بيضة. ايه 400. 400 بيضة. 400 دجاجة. ايه 4 أيام. ايه كم بيضة؟ لا مو 200 بيضة. لا. غلط. والله لا لك يا تحت 400. إذا 800 دجاجة 800 بيضة ب8 أيام، نصه 800 400. 400 400 دجاجة مو؟ بال4 أيام كم بيضة؟ 1600. غلط. ليش غلط؟ طيب أنا رح ساعدك آخر محاولة. أخي تحت ال100. 80. غلط. 400 تحت ال50. 40 معلم، 40. غلط. 40. 20. يعطيكم العافية أول شيء. 20. غلط. لا حلك والله. يعطيكم العافية أول شيء. عندكم مشكلة بعرض الحلقة؟ لا عرضها بس بدك تستنى سؤال ثاني. عمرك. يعطيكم العافية. صحيح كيف حظك؟ والله بصراحة زبالة. أعطاني إياه بشرني. بكلك على الحلو. إن شاء الله. بإذن الله. معلم 800 بيضة. 800 بيضة، بيضة مين؟ 800 دجاجة. حلو. باضت 800 بيضة خلال 8 أيام. ال 400 كم بيضة بتبيض خلال 4 أيام؟ تنتين. غلط. 8. غلط. لك محاولة، فكر منيح. رح ساعدك. 800 باضت 800 باضت 800 بيضة خلال 8 أيام. ال 400 كم بيضة باضت خلال 4 أيام؟ 3. غلط. 2. غلط. أنا ما بعطيك النص بعد ما غششك. مين هو؟ ايوه. لحردي ما شفت حدا، أنا صافن بحالي. لا والله والله العظيم ما حضرت. غشش ولا ما غشش؟ والله. والله العظيم ما حدا غش. طيب لا انا رح ساعدك. طيب مزبوط. طيب طيب هاي بصراحة ما فكرت فيها، بس انا قلت ولا وحدة ولا وحدة ولا اعطيني ايه خلص. يعني هلا قلت 2 4 3، قلت لك غلط، اعطيتك محاولة. جواب صحيح، بس ليه؟ والله ما بعرف. نساعده استاذ مصور؟ رح نساعدك. معلم انت وحظك. بسم الله. هي الظروف قدامك. حلو. عم لك انا في واحد فيه 200 دولار، واحد فيه 200 وثلاثة نفس المبلغ. ألف مبروك عليك. الله يسلم لي قلبك. عندك مشكلة بعرض الحلقة؟ لا طبعا لا. يعطيك العافية. حبيب القلب، الله يعافيك. الله يجزيك.